السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير ومرحبا بكم في درس اخر من الجافا سكريبت دوم. في الدرس السابق تعلمنا واحد المجموعة ديال الخصائص اللي كاينة في الاوبجيكت اللي سميتو الدوكيمنت، ومن بين هاد الخصائص تعلمنا في الدرس الفايت اللي هما كيفاش نجبدو اللينكس ديالنا، وكيفاش نجبدو الايماجز ديالنا اللي كاين في الصفحة ديالنا، وكيفاش كنوصلو لليو ار ال، وتعلمنا كيفاش كنجبدو السكريبتس ديالنا كاملين. يعني اي حاجه في وسط واحد الطاق سميتو سكريبت تعلمنا كيفاش اننا نجبدوه مزيان. فالدرس شنو بغينا نتعلمو؟ اول حاجه بغينا نتعلمو في الدرس هي الخاصيه اللي سميتها دوك تايب. يعني كاينه في وسط اوبجيكت اللي سميتو دوكيمنت وسميتها دوك تايب. شنو كنعني بالدوك تايب؟ دوك تايب اختصار الدوكيمنت، يعني اختصار الدوكيمنت تايب، يعني نوع المستند. يعني شنو كنعني بنوع المستند؟ مزيان. دابا حنايا الا جينا للفايل ديال ال HTML ديالنا وقلت لكم هذا الفايل ديال ال HTML اشنا هو النوع ديالو، الاغلبيه فيكم ما تنعرفوا ال HTML، غايقول لي باللي النوع ديال هذا راه عباره عن HTML5. مزيان. الا قلت لك باش عرفتي بيقول لي حيتاش ديكلارينا ال HTML5 عن طريق الدوك تايب HTML. يعني قلت لك شنو هو الضوء ديال الدوك تايب HTML؟ هو انه تقول للبراوزر بلي هذا الفايل هذا عباره عن HTML5. يعني انك فاش تكتب الخاصيه اللي سميتها الدوك تايب، انه البراوزر كيقول لك باللي النوع ديال المستند ديالك واش HTML5 ولا لا. يعني شنو هي الحاجه اللي كتعني HTML5؟ هي هاد اللعيبه اللي سميتها دوك تايب HTML. اجي نمشيو للبراوزر ديالنا ونشوف واش غادي يعطينا. مزيان. غادي نجيو هنا ونقول ليه مثلا دوكيمنت، انتما نقول ليه دوكيمنت دوت دوك تايب، يعني يعطيني الدوكيمنت تايب ديال الصفحه ديالي او ديال المستند ديالي. انتما غيقول لي هو عباره عن HTML5. باش عرف بلي HTML5 عن طريق الدوك تايب HTML، وقلنا اننا كنديكلاريو بها ال HTML، وهذا الشيء اي واحد كيعرف HTML راه كيعرفو. مزيان. كانت هذه هي اول خاصيه عندنا. تاني خاصيه بغينا نشوفو هي الترميز، واللي كنرمزو ليها بالدوكيمنت عندما عبر الخاصيه اللي سميتها الكارسيت. مزيان. شنو كنعني بالكارسيت؟ يعني دوكيمنت دوت كارسيت كتجبد ديك الترميز ديال المستند. يعني شنو كنعنيو بالترميز المستند؟ دوك غادي نشوفو ترميز المستند. يعني شنو كتعني بالترميز المستند؟ عقلتو حنايا ملي كنا كنشوف اي باج ديال اتش ام ال كنزيدو فيها واحد الميطا، هاد الميطا كنزيدو فيها واحد الكارسيت هنايا. هاد الكلاس شنو كنا كنقولوا ليه يو تي اف 8. تاع يو تي اف 8 باش انه يقرا لنا كاع اللغات وما يكون حتى شي مشكل. يعني مثلا في العربيه يقرا لنا الحروف ديال العربيه، ماشي انه يطلعهم لينا عباره عن شكال مخربقين. لا، بغيتو يقرا لي اللغه، بغيتو يقرا لي الحروف ديال العربيه او الصينيه او ما شابه ذلك، يعني اللغات الاخرين. يعني كنا كنقولوا يو تي اف 8، وهذا ضروري انك ديرها في اي ويب سايت ديالك. وانتم كما كتلاحظوا انه الثانيه راه درناها، هي الميتا كارسيت يو تي اف 8. يعني انك بتجيب الترميز ديال المستند ديالك كتوصل ليه عبر الخاصيه اللي سميتها الكارسيت. يعني كتقول لي الدوكيمنت انتما دوكيمنت دوت كارسيت انتما يو تي اف 8. تخيل معايا انني غادي نحيد هاد الميطا غادي نحيدها، وغادي ندير السيف، وغادي نجي هنايا ندير ريفريش. مزيان. وغادي نعاود نقول ليه دوكيمنت انتما دوكيمنت دوت كارسيت. اجي نشوف واش غادي يطلع لنا دابا. غايقول لي بلي الكارسيت ديالو غادي يتبدل الكارسيت انتما كاركتر سيت. مزيان. غايقول لي باللي ما بقاش شي اف 8. علاش؟ حيتاش حيدنا هاد الميطا اللي كتفرض عليه ان الكارسيت ديال المستند ديالي يكون يو تي اف 8. لا، قالك دابا ولا ويندوز 1252. يعني هذا واحد الترميز واحد اخر. مزيان. اجي نوضو تاعي الميطا ديالنا، اجي نوضو الميطا ديالنا ونقول ليه ميطا انتما دوكيمنت دوت كارسيت. كاين دابا اللي بيقول لي باش غتنفعني انا هاد الخاصيه، باش غتنفعني انني ما نحتاج كاع هاد الخاصيه، نقدر نجي لهنايا للهيد تاعي ونشوف واش الميطا حاط لي. تخيل معايا انت دابا شي واحد صيفط لك واحد الويب سايت، تخيل معايا، وهو في الهيد، يعني في الهيد كاتب مثلا، تخيل معايا كاتب 200 سطر. واش انت غتجي للهيد وتبقى تقلب على هاد الخاصيه اللي سميتها ميتا كارسيت؟ لا، ما جات. هنايا تقول لك انه عن طريق الجافا سكريبت يمكن لك تكتب دوكيمنت دوت كارسيت وانه يعطيك الترميز ديال المستند بلا ما تعذب. يعني هذا الشيء علاش جات الجافا سكريبت، انها ما تعذبش. لغه برمجه يعني يعني العذاب مع لغه البرمجه ما كيتلاقاوش. لا، لغه البرمجه اي لغه برمجه راه كتسهل لك الحياه ديالك. يعني كتقول لك بشي ترميز ديال هذا المستند
قول لي دوكيمنت دوت جارسيت وانا غادي نجيبو لك وهني راسك، يعني بلا ما تقلب نتايا. مزيان، كانت هذه هي الخاصيه الثانيه اللي معنا. الخاصيه الثالثه اللي غادي نشوفو اليوم اللي هي اش، اللي هي فورمز. يعني شنو كنعني فورمز؟ عقلتو على ايماجز شنو كتدير؟ كتجيب لك كاع التصاور اللي عندك في الدوكيمنت ديالك، واللينكس كتجيب لك كاع التصاور اللي عندك في الباج ديال اتش ام ال، والسكريبت كتجيب لك اي حاجه عندها علاقه يعني بالطاق ديال السكريبت. يعني هاد الفورمز تاهي بحالهم. يعني تخيل معايا شحال من فورم عندنا حنا، يعني عندنا واحد وجوج وثلاثه. تخيل معايا بغيت نجيب هاد الفورمات كاملين شنو غندير؟ غادي نمشي للفايل ديال الجافا سكريبت، غادي نجي لهنايا، غادي نخزن فواحد الفاريبل، غادي نقول ليه فورمز، يعني فورمز ديالي. غادي نقول ليه جيب لي دوكيمنت، عندهم غادي نقول ليه جيب لي الدوكيمنت، عندهم دوكيمنت. اش قلنا سميت الخاصيه فورمز، يعني الجامع ديال فورمز، الجامع ديال فورم يا ربي. غادي نقول ليه كونسول، عندهم كونسول دوت لوغ اش فورمز، يعني طبع لي الفورمز ديالي. اجي نشوف واش غادي يردو ليا في اتش ام ال كوليكشن كما كان كيرجع ليا الايماجز واللينكس ولا لا. واه انتما ردوني في واحد الاري اللي هي من نوع اتش ام ال كوليكشن، وان هذا النوع هذا تعلمنا كيفاش نتعاملوا معاه، ومازال غادي نعرفوا كيفاش كنتعاملوا معاه، يعني كيفاش نحولوا الاري. المهم هذا ماشي هو الموضوع ديالنا حنا، المهم نعرفوا هذا الاتش ام ال كوليكشن. وقلنا انه تيجمعوا لك في واحد الاري، وقال لي بلي عندك ثلاثه تصاور. تخيل معايا انا بغيت نطبع التصاور ديالي كاملين، ما بغيتش انا ندور عليهم بالاندكس. شنو درنا؟ كنا كنجيو للفور اوف، هانتوما الفور كتقولي عليت مثلا فورم، يعني وحده اللي كتمثل كل عنصر في الاري ديالك، وقلنا اوف فورمز هانتوما، وبتقول ليه كونسول، هانتوما كونسول دوت لوغ فورم. مزيان، غادي نجيو نديرو هنايا ريلود، وانتم كما كتلاحظوا انه غادي يطبع لك الفورم ديالك بثلاثاهم، غادي يطلع عليك بثلاثاهم، غادي يطبعهم كاملين حيت دار عليهم واحد الفور لوب عن طريق الفور اوف. مزيان، الخاصيه اللي بقات لينا ولا هي اخر خاصيه غادي نشوفو هي الدوكيمنت، وهاجي راه ما غنخدمهاش بزاف، ولكن المهم بغيتكم تعرفوها، اللي هي ستايل شيتس. ستايل شيت اش كتجيب لك؟ كتجيب لك جميع اللينكس اللي عندهم علاقه بالسي اس اس. حنايا باش كنا كنربطوا الفايل ديال السي اس اس بالفايل ديال الاتش ام ال عن طريق اللينك، وكنقول ليه الريال ديالو عباره عن ستايل شيت، وكنعطيه واحد الاتشريف. هاد الاتشريف اش كنعطيو فيه؟ كنعطيو فيه اليو ار ال ديالاش ديال الفايل ديال السي اس اس ديالنا، يعني هذا الفايل فين حاطينه. مزيان، يعني باش انك تجبد كاع الستايلات اللي عندك شنو كدير؟ يعني كاع الفايل ديال الستايلز عندك اللي عندك في الصفحه شنو كدير؟ كتقول ليه الدوكيمنت عندهم بكل سهوله، كتقول ليه ستايل عندهم ستايل شيتس، وكتقول ليه هكا، وكيقول لك هو قال لك اللينك واحد، يعني هادشي اللي رجعت لك فيه واحد الفايل. اسميت هذا الفايل هذا غتمشي لهنايا غيعطيك الاتشريف ديالو، غيقول لك وتيعطيك الامتداد ديالو عندهم، تيقول لك بلي كاين اصبروا نصغروا هنايا عندهم كما غتلاحظوا انتما بيقول لك بلي كاين فايل، وكاين في الديسك او، وكاين في واحد الفولدر اللي سميتو بروجيكت فيسبوك، وكاين في واحد الفولدر ثاني اللي سميتو جافا سكريبت دوم، وسميتو ستايل سي اس اس. وهو قال لك التايب ديالو عباره عن تكست، يعني داكشي في وسط منه ديال السي اس اس، يعني هذا خاص بالسي اس اس. يعني كانت هذه هي الخاصيه ديالنا، وكنتمنى انكم حققتوا اكبر استفاده، ونتلاقاو في درس اخر ان شاء الله.